اللهم صل وسلم وبارك على محمد عليه الصلاة والسلام. مرحبا بكم، نهاركم مبروك ورمضان كريم. جيتكم البنات، ما تسعدوش، جيتكم مع طلبية تاع العيد اللي الناس راهي بدات من دوكا توجد الطلبيات تاع العيد. راح نعطيكم الاسعار من بداية الفيديو. نعاودو نرجعوا للحلوه الاولى، هذيك الحلوة الاولى البنات تاع الشوكولا 12000. هنا عندي هذه حلوة مغبره يعني بالسكر، هذه فيها غير زبدة باكو فرينه، روعه روعه روعه، هذه نحسبها 10000. هنا عندنا المخبز البنات، جوز ولوز، هنا عندي جوز ولوز نحسبها 18000. الديكور البنات، شوفوا البنات الديكور، راح نشد ديكور واحد باك، مخبز بديكور واحد. حلوة تاع رافايلو هذه كذلك البنات راح نحسبها لكم ب15000. يعني كل حاجة راح نشد نوع واحد بتزيين واحد. هنا حلوة جافة البنات، هذه نحسبها لكم 8000. البنات الطلبيات من دوك راح نفتح التليفون باذن الله للطلبيات 15 يوم هذو الاولين، ومن بعد راح نضطر انه نغلق التليفون ولا الهاتف حتى ما نحرجكمش ولا نحرج نفسي. هنا حلوة تاع الجوزية صابلي بالجوزيه اللي كانت اول مرة حصريا على قناتي، راح تكون الحلوة هذه ان شاء الله لرمضان العيد ان شاء الله باذن الله، راح تكون هذه 10000. المخبز كامل بنات، المخبز كامل تاع اللوز راح يدير 18000 الحبة، راح يكون ديكور واحد، ماشي راح ندير عده ديكورات. والطلبيه البنات راح تكون باذن الله من 20 حبه فما فوق، تحت 20 حبه البنات ان شاء الله باك ما تحشموناش، الله يرضى عليكم. هكا خياتي الطلبيات البنات كيفاش راح تكون؟ الطلبيه راح تكون la moitié يعني، ولا سمحوا لي راح تكون الطلبيه الاغلبية اللي راح تكون للطلبيات هذيك هي اللي راح نعتمدها، ولا هذيك اللي راح نشدها. يعني تكون مخبز مثلا كيما هذا تاع البروكار هذا، الا كان طلب عليه بزاف راح نشدو وهو راح يكون هو في القائمة تاع المخبز. البقلاوه هذه كانت مشات لي روعه روعه روعه، هذه كذلك تقدروا تدوها البنات للمهيبات ولا للقطيع للعيد البنات، تدوها المهيبه، هذه هي تقدروا تديروها للمهيبه. سنيوه هذه كما قلت لكم بالبلاطو نتاعها توصل حتى 600000، من 550 600. هنا المعسلات هذه من 8000 حتى 10000 على حسب كيما راهي البنات، 10000 الحبة. نعطيكم كامل الاسعار وانتوما اتصلوا. كما قلت لكم نعاود نرجع في بداية الفيديو، قلت لكم راح نعتمد ولا راح نشد الحلوة اللي تكون فيها الطلب بزاف. بقلاوه رويال نحسب فيها 18000 كيما راهي، جوز ولوز ولا الديكور كيما راهو واضح. عندنا كذلك صابلي sec ما فيه والو، برك شوية بالكاوكاو ساير داير، راح نحسبها هذه اللي فيها الكاوكاو راح نحسبها 8000، اللي فيها غير المعجون برك راح نحسبها 5000. كعيكعات البنات، الكعيكات كيما الديكور هذا راح نحسبها لكم باذن الله 15000 بالجوز، عفوا باللوز، راح تكون باللوز. المهم ناكد الديكور راح نشد ديكور واحد. هنا الصمصه ثاني كانت دارت لي حاله الصمصه هذه، يعني خدمت منها خير وبركة. الصمصه هذه البنات 10000 الحبة باللوز والجوز، 10000. هم بزاف البنات بداو يبعثونا طلبية تاع العيد، طلبية تاع العيد. قلت علاش لا نفتح للبنات الهاتف 15 يوم الاولين برك البنات، الله يرضى عليكم، 15 يوم برك الاولين. دوك نعاود نولو هنايا سنيوه تاع البقلاوه هذه، عندي زوج سنيوات باذن الله مور العيد قطع شرط، هذه نحسبها 1,800,000 جوز ولوز. هنا عندي مخبز كذلك 18000 باللوز. كما قلت لكم البنات 15 يوم الاولين برك نتاع رمضان هذا راح نشد الطلبيات، والطلبيات حتكون محدودة. علاش البنات؟ الله غالب لظروف خاصة راح تكون عندي كمية قليله، ولا يعني ما نقدرش نقول قليله، حنشد يعني الطلبيه ما تكونش كبيرة بزاف، يعني الزبونات الوفيات اللي ما نقدرش نقول لهم لا راح نشد لهم الطلبيه تاعهم ان شاء الله تاع نهار العيد. واللي كانت شاطرة راح تتصل. كيما هذا النوع البنات كنت حطيته كذلك في فيديو تاع يوتيوب. هنا راح نحسبها هذه 12000، حشو تاعها بزاف علامة. فهمتوني normalement البنات واش راني نحكي لكم، قلت لكم ونعاود لكم، الاكثر طلب هي اللي حتكون في القائمة. هذه كذلك 12000 البنات، هذو les bracelets تاع au chocolat 12000. الاسعار راهي تطلع ومن بعد تعاود تحبط ومن بعد تعاود تطلع على حسب الاسعار اللي راكم تشوفوا فيها. هكا خياتي. هنا كذلك الكعكات هذه ثاني العام اللي فات دارت لي حاله الله يبارك. نتمنى بك البنات ما تحرجوناش، الله يرضى عليكم. راني قلت لكم البنات 15 يوم الاولين راح يكون الهاتف مفتوح، راح نشد كامل الطلبيات تاع البنات اللي حبوا يخدموا يعني، والزبونات الوفيات كذلك ماشي راح نقدر نرجعهم، واقل من 20 ولا 20 pièces البنات ماشي راح نقدر نشد، يعني ماذا بينا ما كل حاجة. المهم تكون من 20 فما فوق. هنا تاع ذوق شوينغوم كذلك 10000 البنات. وعندنا كذلك تشارك المسكر وتشارك العريان. تشارك المسكر 12000، تشارك العريان 10000. الفواكه هنا من اي نوع حبيتو هنايا راهي توصل من 18 حتى ل 24000 الحبة. راكم تشوفوا البنات. وكذلك البنات حبيت نوه الحاجة انه الطلب راح يكون، الطلبيه راح تكون بالعربون، يعني كي نشد العربون راح نحطك في القائمة باذن الله. ما كاش العربون خوتي واش نقول لك، لا داعي للاحراج، الله يرضى عليكم، parce que صراونا عده ولا صراو لي عده مشاكل نخدم بلا عربون واللي في حل وربط، صافي لا داعي للاحراج. هنا عندي مقروط المقله ولا مقروط المعسل، هنا راه يدير هنا باللوز يدير 15000، بالتمر يدير 10000. هنا مقروط الكوشة السنا ما عنديش، عندي غير مقروط مقروط العسل. هكا خياتي ان شاء الله بك. هنا كذلك العرايش 15000 البنات حتى 18000 باللوز. هنا الحبة يعني حبه ملحمة وتعمر العين وحبه ما شاء الله. المهيبات البنات العياد كذلك قلت لكم راني شديت حتى تاع المهيبات البنات ان شاء الله. هذه هي واش نقدروا نقولوا. تان عندنا تومة البنات تشوفوها هنايا، الحبات يعني راكم تعرفوني بالحال، الحبات اللي نخدموهم ولا نخدموهم انا ام شيماء، الحبة بزاف تعمر العين كيما هذه الله يبارك. واللي تذوقوا الحلوة تاعي وشافوا واللي كانوا كومونداو déjà من قبل، ان شاء الله باك تدخلوا معنا بالتعليقات ويخلوا التعليقات الايجابية ان شاء الله، وراح تشوفوا يعني الحبة كي ترفديها تعمر لك العين. نعاودوا نرجعوا للمخبز البنات. هذا المخبز نتاع الجوز، مخبز نتاع الجوز من 13 15000. هذه الحبة شوية ما نقولوش كبيرة، شوية صغيرة، هذه دير 13000. المهم البنات راني حاولت قدر المستطاع نحط لكم التشكيلة، والاغلبيه ولا اللي غلبت يعني ولا اللي عليها الطلب بزاف، كيما هنا حلوة sec هذه ما فيها والو غير بالمعجون 5000. الحلوة اللي عليها الطلب بزاف هي اللي حتكون في القائمة ولا من الاوائل اللي تحط في القائمة. هكذا ماشي راح نشد بزاف، ماشي راح نخدم بزاف، راح نحاول قدر المستطاع. البنات الوفيات ولا الزبونات الوفيات ما نقدرش نقول لهم لا عام سنة. هنا الكفتة البنات، الكفتة هذه 18000 باذن الرحمن. هذه كذلك من اروع ما يكون. سمعتوا البنات ان شاء الله برك الحلوة تاع السنة تلاقي الاستحسان، واكيد كل عام ان شاء الله الاسعار كما تعرفوا راهي تختلف وكل سومه وهاكم تشوفوا. المهم البنات انا نخليكم رقم الهاتف تاعي، اتصلوا بيا 15 يوم الاخرين الاولين برك تاع رمضان، sinon البنات حتصيبوا رقم الهاتف تاعي والهاتف تاعي مغلق. اسمحوا لي برك اذا صبتوه مغلق، الله غالب، الكمية راح تكون محدودة، الطلبيه راح تكون محدودة. رمضان كريم، ربي لاقينا، دمتم اوفياء، سلام سلام.